انا من شفت الوقت اذاني، قلت اروحا واخبر السلطاني. هواي سامع عنه ما يظلم فقير، هواي تابع موقفه الانساني. ارد اقول له هواي اذانا الفساد، والدفع مو بالعلن جواني. وانت مني تريد اجيب لك دليل، الادلة العدي بس لساني. انا من شفت الوقت اذاني، قلت اروحا واخبر السلطاني. هواي سامع عنه ما يظلم فقير، هواي تابع موقفه الانساني. ارد اقول له هواي اذانا الفساد، والدفع مو بالعلن جواني. وانت مني تريد اجيب لك دليل، الادلة اللي عندي بس لساني. خلي بين اللجنة مخبر وانت شوف، بس شرط كلش ثقة وايماني. راح يكشف لك حقايق مرة حيل، وما نتركه بحيرة لو وحداني. هواي ناس تطوعت بس مفسدين، القاصي يعرفهم عرف وداني. هم ذول اللي يتفق ويا اللجان، ويمهم التوريق مو يم ثاني، ويمهم التوريق مو يم ثاني. راح اجيب وياي قرآن واجيك، حتى اقسم لك قسم رباني. الطلب من عندي رشوة اقسم عليه، وقيس يدري وقلت له بس زلغاني. قال سهلة، قال سهلة واصبر انا اليوم جيت، وانا احس على الشحن خلاني. وانا مثل فلان هم عندي شهيد، والقرار يقول يستثناني. ليش شاقلش عجب ذاك يصير، وشنو الفارق بين ذاك واني؟ المهم ما جيت اقلب ذكريات، انا تعبان المرض اذاني. صار اكثر من سنة الصحة الصدور، وانا اسأل وانتظر وامتاني. هسه شو حتى الملف ما له وجود، يا هسئله يقول لا ما جاني. الامل بالله كبير وكل شريف، ادعي بس من الله لا تنساني، ادعي بس من الله لا تنساني.